إخوان، سمعوا فوائد ديال الماء السخون على المعدة فارغة. سمعوا الفوائد ديالها، الصراحة راه معجزة. نتمنى منكم كامل تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش تعمل فائدة، وخليكم مع الفيديو. ماذا يفعل شرب الماء الساخن على المعدة الفارغة؟ شرب الماء الساخن يا جماعة على معدة فاضية موضوع هام جدا جدا. أنا شخصيا يا ريتني أقدر إن أنا أوصل له كل إنسان موجود على ظهر هذه الأرض. فمن أغلى شيء بعد الدين عافية الأبدان. يقول أحد أطباء القلب: لو أنه يستطيع أن يرسل هذا الموضوع إلى كل من يعرفه ويكون سببه في إنقاذ حياة إنسان من الموت. العلاج بالمية السخنة. لن تصدقوا الكم الكبير من الأمراض التي قدر الله عز وجل وتعالى شفاؤها بهذا الماء، فلله الحمد والمنة. قام الاتحاد الياباني للأمراض بنشر التجربة التالية للعلاج بالماء، حيث بلغت نتائج نجاحها بنسبة 100%. قلما تجد دراسة نسبة نجاحها 100%، وده في الأمراض اللي هذكرها لحضرتك دلوقتي كان النجاح 100%. الصداع، الضغط، فقر الدم اللي هو الأنيميا يعني، المفاصل، تعب المفاصل، الشلل، سرعة خفقان القلب، الصرع، السمنة، السعال، التهاب الحلق، الربو، السل، التهاب السحايا، وأي مرض آخر يتصل بالمسالك البولية، فرط الحموضة، التهاب غشاء المعدة، الدوزنتريا، الإمساك، أي مرض بيتصل بالعين والأذن والحنجرة، عدم انتظام الدورة الشهرية عند المرأة. طب إزاي؟ أنت شوقتنا. إزاي أعالج بالمية السخنة؟ ركز معايا، اكتب، سجل، احفظ. اكتب وسجل واحفظ. هتستيقظ مبكرا في الصباح. في كل يوم هتشرب 4 كاسات مية سخنة، كل منها الكاس 160 مللي. يبقى 4 في 160 ب 600، 4 في 6 24، 640 مللي، أقل من نصف لتر بحاجات بسيطة، على معدة فاضية. ويكون الماء مائل للسخونة، ما يكونش ساخن جدا عشان ما يشوش اللسان، وإنما يؤخذ يا حبذا يكون إن هو دافئ قريب إلى السخونة. اوعى تتناول أي نوع من الطعام أو السوائل قبل مضي 45 دقيقة. يعني بعد ما أشرب المية، بعد ساعة تقريبا أبدأ إن أنا آكل أو أشرب كويس. بعد ما آكل، بعد ساعة تناول الطعام أو الشراب. خلال الساعتين اللي بعد الوجبة دول اوعى تشرب أي حاجة أو تاكل أي حاجة. فلا تتناول أي طعام أو شراب خلال الساعتين التالتين لكل وجبة. بعض الناس ممكن تواجه مشكلة، وخصوصا المسنون، يعني خصوصا الناس اللي هي مسنة، يعني صعوبة في البداية في انها تشرب كمية المية دي. هنقول لهم ابدأ النهارده تاخد كمية أقل لحد ما تزود الكمية تدريجيا إلى أن تتمكن من شرب الكمية كلها زي ما الدراسة قالت في غضون فترة زمنية قصيرة. أثبتت يا جماعة نتائج العلاج بالماء الشفاء من الأمراض التالية في المدة اللي احنا هنقول عليها. تم شفاء مرض ارتفاع ضغط الدم في 30 يوم، ومشاكل المعدة في 10 أيام، السرطان بكل أنواعه في 9 شهور، الله أكبر، السل والتهاب السحايا في 6 شهور، مشاكل المسالك البولية والكلى في 10 أيام، مشاكل الأنف والأذن والحنجرة في 20 يوم، مشاكل الدورة الشهرية للنساء في 15 يوم كان الشفاء، مشاكل القلب بأنواعه في 30 يوم بفضل الله، الصداع في 3 أيام، فقر الدم والأنيميا في 30 يوم، السمنة 4 شهور، الصرع والشلل 9 شهور، الجهاز التنفسي 4 شهور. ايه رأيك؟ عرفت ان الحلقة دي هدية لكل احبابنا مشاهدي ومتابعي القناة. اوعى توقفها عندك زي ما قلت لك. اذا كنت سجلت دلوقتي او اذا كنت بفضل الله كتبت ورايا، انشر الحلقة دي لكل احبابك في عيلتك الاول، وخليهم ينشروها لكل احبابهم في كل مكان عشان تعم الفائدة تصل لاكبر عدد من المسلمين في كل بقاع الارض بفضل الله عز وجل.